شفاعة فاطمة ما ترجع أي مخلوق، وإذا كافر تشفع يمها تتمنى، لذلك مختفى مرقتها لو موجود جا حتى جهنم دخلت الجنة. هذه الكلمات لشاعرها المبدع طالب الربيعي. لنستمع سوية إلى مبدع آخر، الشاعر ضياء المياحي بذكر محمد وآل محمد. هلا بك عمي، وعظم الله لنا ولكم الأجر باستشهاد أبو عبد الله الحسين عليه السلام. قراءتان، الأولى لقمر العشيرة، والثانية ستكون إلى ملح الحسين السيدة رقية عليه السلام. سيدي يا أبا الفضل، كل شيء بضريحك أحس بي رمز للجية، كل شي بضريحك أحس بي رمز للجية، وبي مدري شنه بعد بواس بنية. كل شي بضريحك أحس بي رمز للجية، وبي مدري شنه بعد بواس بنية. ما تثق بالعلقمي، خلصت كل الورد يطيك ما يطيك، ولهذا كل شي بضريحك أحس بي رمز للجية، وبي مدري شنه بعد بواس بنية. ما تثق بالعلقمة، خلصت كل الورد يطيك ما يطيك، ولهذا يا ابو الفضل كل ما ازورك احس مو يمك متانيك، ويم المخيم، يم المخيم احس، يم المخيم احس لليوم باقي طفل، يم المخيم احس لليوم باقي طفل يسحن بروحه العطش، بس يلقى ماكو قمر يركض الباب الصحن. غيمت يا ابو الفضل، شو تقول بيها مطر؟ يم المخيم احس لليوم باقي طفل يسحن بروحه العطش، بس يلقى ماكو قمر يركض الباب الصحن. غيمت يا ابو الفضل، شو تقول بيها مطر؟ كم طفله لك، كم طفل من جوحه استسلمت، كم طفله لك، كم طفل من جوحه استسلمت. النار بول خيم، بول خيم شافوها وقت الضحى وعمتهم تحزمت، ركضوا وباهس خبز حسبالهم تشيمت، وشافوك كم طفله لك، كم طفل من جوحه استسلمت. النار بول خيم شافوها وقت الضحى وعمتهم تحزمت، ركضوا وباهس خبز حسبالهم تشيمت، وشافوك اي شافوك فوق الرمح، فوق الرمح وتعات بالغيمه، شافوك فوق الرمح وتعات بالغيمه، بنص خيمتك عالظهر كضوا قلم للنبي وكل من كتب ضيمه. زينب قلبها انكسر من شافتك دمعت، شخبطت على الخيمه او حرقوا الخيمه، شافوك فوق الرمح، فوق الرمح وتعات بالغيمه، بنص خيمتك عالظهر كضوا قلم للنبي وكل من كتب ضيمه. زينب قلبها انكسر من شافتك دمعت، شخبطت على الخيمه وحرقوا الخيمه. اي حرقوا الخيمه بوقت كانت الدنيا قصب، حرقوا الخيمه، حرقوا الخيمه، حرقوا الخيمه بوقت كانت الدنيا قصب، وكان اللي بقلبه رحم، عودي اللي بقلبه رحم من يلتفت لك حطب. حرقوا الخيمه بوقت كانت الدنيا قصب، وكان اللي بقلبه رحم، عودي اللي بقلبه رحم من يلتفت لك حطب. ايش تلحق الطفه بعد الريح وكحت قلب بالماي كله انشرب، او تدري انت جفني رقد وعاشور واصل يجي، ولهل الدمع مطلوب، ما يصح يمك جفن بس كون ما متعوب. تدري انت جفني رقد وعاشور واصل يجي، ولهل الدمع مطلوب، ما يصح يمك جفن بس كون ما متعوب. ويمكن شويه الح، يمكن شويه الح، بس هذا عشق الطف ياكل بروح منشد اطفالك بياصف. وقت المدارس اجى، وقت المدارس اجى وانتم بحاله حرب، بالثاني عندي ابن، بالثاني عندك ابن، حتى استلم لك كتب. وبين بين بين شفك سيدي يا ابا الفضل، بين شفك والخيم كانت مسافه، بين شفك والخيم كانت مسافه ومو مسافه، بين شفك والخيم كانت وريد ونبض داق واوعيه، تطيح قطره ماي فوق جفوف ايديك يفز طفل. الله، بين شفك والخيم كانت وريد ونبض داق. وأوعية، تطيح قطرة ماي فوق جفوف ايديك يفز طفل. الله مني يفز طفل، يفز طفل وتصيح زينب، تصيح زينب من مكان خيمها لاخر حدود بشواطيك. همس همس هنا يا عباس العطاش، هنا يا عباس العطاش، هنا يا عباس، هنا يا عباس. الشفايف، الشفايف ورق يابس والعطش يمي خريف وخايفه يهب الهوى وتطيح شفه. هنا هنا يا عباس، هنا يا عباس، الشفايف ورق يابس والعطش يمي خريف وخايفه، خايفه يهب الهوى وتطيح شفه. كل شي يمي يريد ماي، كل شي مني يريد ماي. العطاشه تريد ماي، الصلاه، الصلاه تريد ماي. هناك هناك ام عريس، ام عريس فرحانه بابنها بشفه، حنا هم تريد ماي. كل شي مني يريد ماي. العطاشه، انا خدمتك، العطاشه تريد ماي، الصلاه، الصلاه تريد ماي. هناك هناك ام عريس فرحانه بابنها بشفه، حنه الحنه هم تريد ماي. ام تفض ضد العطش واقف مقاتل، وصل الباب الخيام، تنزل الحشمه ثلج ويصيح قدر الشاي زينب، الشاي زينب. وانا صيح، انا صيح هنا يا اخوي دير وجهك، احترقت الخيمه الكبيره اللي بيها صندوق المروه اللي بيه سجلات اليتامى وختم ابوي يا ابو فاضل. انتفض ضد العطش واقف مقاتل، وصل الباب الخيام وتنزل الحشمه ثلج ويصيح خدر الشاي زينب، الشاي زينب. وانا صيح، انا صيح هنا يا اخوي دير وجهك، احترقت الخيمه الكبيره اللي بيها صندوق المروه اللي بيه سجلات اليتامى وختم ابوي يا ابو فاضل، يا ابو فاضل انت اكبر من عطش. فت الجبود يطيح على القاح شفه، الماي ذاك اليوم صار. خاف ما تسعفني الذاكره مالتي، والله طالع من البيت ارد اقرا السيده رقيه عليه السلام. الله يسلمك، لانه اكو شيء حزب الداخل. الامام الحسين عليه السلام، السيده تقول يعني 4 سنوات 5 عاشت رقيه، انا ما اعرف، بس تقول عدد مرات اللي قاعده السيده رقيه وحدها لو 3 مرات لو 4، الباقي كله بحجر الامام الحسين عليه السلام. وحتى في يوم العاشر يعني قبل المعركه بساعه الامام الحسين يعني قال لهم انطوني رقيه وطلعوا. فالسيده تقول هواي بكي، واول مره اسمع الحسين يبكي. فطبيت عليه قلت له هواي بكيت، قالها زينب رقيه تشبه امي، يعني مخليها بس تروح بس يتباوع عليها. فالى مولاتي رقيه كفر يا ولد، بس صوتكم فدوا اروح لكم انا. كفر طفله بقتها ما تعبانه عيد، اجرام طفله بقتها ما تعبانه عيد، ولها بخدود الركض بصمه لعب. اللي يقصي كفر طفله بقتها ما تعبانه عيد، ولها بخدود الركض بصمه لعب. اللي يقصي اللي يقصي اللي يقصي بظنوني ويخليني ارد اموت، اول بنيه تراجيها ذنب. كفر طفله بقدها ما تعبانه عيد، ولها بخدود الركض بصمه لعب. اللي يقصي بظنوني ويخليني ارد اموت، اول بنيه تراجيها ذنب. شوف حنيتها ما يشبهها لون، شوف حنيتها ما يشبهها لون. من تشوف الجود يابس ما يذب، تركض على الخيمة تفتحها على كيف، تباوع الوجه الرضيع بعين حب. شوف حنيتها ما يشبهها لون، من تشوف الجود يابس ما يذب، تركض على الخيمة تفتحها على كيف، تباوع الوجه الرضيع بعين حب. وباسم عمها تبوس شفتين خضار، وتعتذر له بغيمة عن كل شي عذب. باسم عمها تبوس شفتين خضار، وتعتذر له بغيمة عن كل شي عذب. رقية لون، رقية لون شبينا ما نسمع حزين، يطرب الجوعان من تقرا شلب. شلون رقية لون شبينا ما نسمع حزين، يطرب الجوعان من تقرا شلب. شلون ما تحسب صبرها يزود امام، منين ما تحسب صبرها يزود امام. وسولفت حيرتها بمرورة عليل. انا حركت القصب للتايهين، اطفال غثها الوين والمدري دليل. اصعد على الناقة تلحقني العيون، انزل بلهفة يكض بردان جيل. وقبل لا عمي تذكر ريج ابوي وتبرد جفوفه حيه بشاط الصليب. انا شفته يموت بالرؤيا ضباب، وما يدهله وقاع مكروبه رحيل. وعجزوا ينزلون روس من الرماح، داخوا ينزلون روس من الرماح. وهي قالت ميلوا وانطوني قليل، انا صح صغيرة بس طول حلال اكتب الفلاح واتهجى نخيل. عجزوا ينزلون روس من الرماح، وهي قالت ميلوا وانطوني قليل، انا صح صغيرة بس طول حلال اكتب الفلاح واتهجى نخيل. وقالت لعمتها بالله الماي ذيل وما تفض طلابته الماله جبيل. قالت لعمتها بالله الماي ذيل وما تفض طلابته الماله جبيل. الشموس شبيها تطلبنا سمار، طايحة بحضن الخيم طايحة الدخيل. قالت لعمتها والله الماي ذيل وما تفض طلابته الماله جبيل. الشموس شبيها تطلبنا سمار، طايحة بحضن الخيم طايحة الدخيل. ويا سلف روحي، يا سلف روحي وكبارة مستحاي، اكو رقبة شاب تشكي له ألم. حاولت اقنع رمحهم لا يميل، سولفت باثنين ايدي وما فهم. وانا من نشكي عطاشه وطيف قيض، يا سلف روحي وكبارة مستحاي، اكو رقبة شاب تشكي لي ألم. حاولت اقنع رمحهم لا يميل، سولفت باثنين ايدي وما فهم. وانا من نشكي عطاشه وطيف قيض، مو ذليلة ماي والعباس عمه وبروح السؤال يغثني اوف. الجواب عيون والسكتة سهم. يا هل يطلع لي عبد الله الرضيع، الدنيا سدت بابها على اخواني دم. وشيل هذا الفاير ما ندري بيش، شيل هذا الفاير ما ندري بيش. يا يزيد تقله بس بصوت هم. والله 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 لو امنا نفس بالذات كان الملاك اللي بالسما يصبونا. احنا عمنا كان من يفرش طيف اللي يقضب اول يازا مو معونا. والله لو امنا نفس بالذات كان الملاك اللي بالسما يصبونا. احنا عمنا كان من يفرش طيف اللي يقضب اول يازا مو معونا. وخاف حسبالك ترك صارت شفوف، وحتى لو نفرضهم يضربونا. مثل اللي يسولف خضار ويا الخريف، شياكل الصوت بقفار متونا. احنا جور حسين ورد حسين ما نذبل عفاف، احنا ورد حسين ما نذبل عفاف. وقت قدام الندى يداعونا، انطلبنا متون، انطلبنا متون يهلك نعش اخوي. اكسباب وظلوا يطلبونا. كان الاكبر عافية وترسى شباب، وطوله ناقع سالفة ويا عيوننا. وين هذا الليل ابو المابي صباح، ايش قد جريمة مثلك يشوفونا. من يطلب لفراشنا مصلى غريب، كان ابوي وعمتي يضمونا. شكرا.